في الازمه. ترجع الولد. اول ما ترجع لولد النادي. وتقريبا اللي عمله كريم دلوم بلاعبين اغلبهم معناها تقريبا فريق اولمبي 20 سنة 21 سنة في ظل الازمة المادية نتاع النادي الصفاقسي، من لو تجيب مورينيو ما ينجمش يعمل اللي عمله كريم دلهوم. eh ben اول ما يشموا نفس شويه، نحن ما هو عندنا المسؤولين نتاعنا اول ما يحس انه فما شوية فلوس وبدات تتحرك شويه، لا اعطيني الاجنبي، alors que الواقع بين انه ما نجح معاك الا عاد من l'équipe nationale. شنو فلوس دحمان باش يخلص بهم كرول ويقعدوا يتفرجوا الملاعبيه ما يخلصوش؟ مش خالصينهم. الملاعبيه عندهم مده طويلة مش خالصين. هو تعيش في ازمات مادية عندك فترة طويله. اليوم الازمة المادية المفروض عندك تطلع، لو كنت مسؤول شجاع تطلع وتصارح حتى جمهورك. اليوم عندي اهداف واحد اثنين ثلاثه، عندي كريم دلهوم قاعد يعمل لي في مشروع رياضي في النادي. نعرفوا اللي CSS في وقت ما كانت pépinière نتاع جوارات، كان عندهم معناها كيما نقولوا حبيب، نسيت الاسم، معناها في ال sélection نتاع الملاعبيه عنده عين وانا نقول لهم ميزان نتاع ذهب، كانوا يختاروا معناها حتى اختياراتهم ciblés. اليوم المنظومة هذيك بدات تتفكك بشوي بشوي. eh ben اول اخر ما رجعوا خلينا نقولوا. معناتها قلت لك فماش استراتيجية في حتى فريق، راه ما لا تقول لي لا فريق. اي لكن سامحني، علاش وقت اللي عندك الامكانيات ما عندكش الامكانيات تمشي لابن النادي يراعيك وراهو هو اللي في الواجهة مع الملاعبيه؟ الملاعبيه وقت اللي ما خلصتش، وقت اللي ما خذتش بريماتها، راهو هو اللي eh ben. ما يخلص. باهي، خلينا مازال باش نحكيو فيه الموضوع هذا ونكمل.